simply, this is our soil, this is our country, this is our people, and Putin has nothing to do here. Get out from Ukraine, Mr. Putin. طائرات البيرقدار التركية تضرب ولا ترحم في أوكرانيا، فهل ستهزم الروس وتنهي غزو بوتين؟ حقائق وأسرار مثيرة لنشاهد. المسيرة التركية بيرقدار ذات القوة التدميرية والدقة بإصابة الهدف. هذه المسيرة أنهت سابقا حروب، من أبرزها الحرب في أذربيجان، والسؤال الآن بعد وصولها إلى أوكرانيا، هل ستنهي الحرب والغزو الروسي أم أن الأمر مختلف؟ القوات البرية الأوكرانية قالت إن الطائرة المسيرة التركية بيرقدار كانت من أهم عوامل إعاقة تقدم القوات الروسية في عدد كبير من المدن الأوكرانية. ليس هذا فحسب، بل إن مراسل صحيفة الاندبندنت البريطانية علق على أداء المسيرة التركية قائلا: أتمنى الأفضل لمشغلي الطائرات بدون طيار، ربما أنقذوا كثيرا من أرواح المدنيين في العاصمة كييف اليوم. الطائرة المسيرة بيرقدار تتميز بقدرتها على التحليق لأكثر من 24 ساعة، كما ويمكنها حمل صواريخ خفيفة مضادة للدبابات، بالإضافة لقنابل صغيرة. هذه الطائرة تصنف ضمن الطائرات العسكرية التكتيكية، حيث يمكنها المراقبة والهجوم، وأيضا التحليق على ارتفاع 20,000 إلى 27,000 قدم، ويمكنها حمل معدات بوزن 150 كيلوغرام. الجدير بالذكر أن تركيا العضو في حلف الناتو كانت قد وصفت هجوم روسيا على أوكرانيا بأنه غير مقبول. وأخيرا، هل تقلب طائرة بيرقدار التركية موازين القوى لصالح أوكرانيا وتنهي الغزو الروسي أم لا؟ لنرى الأيام المقبلة ماذا تحمل في طياتها من مفاجآت.